السلام عليكم، مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم يا مبدعات. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش نقول لكم، كاش خياطة كاش برد كاش. عذروني بزاف لانه راني نطول باش ننزل فيديوهات، نظرا لانه الهاتف نتاعي تكسر. En plus راها شوية البرد والحالة مغيمه، la qualité d'image شغل عيانه بزاف، لهذا خديت شوية راحة وراح نرجع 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 ان شاء الله بقوة. البنات، اليوم راح نحكي لكم على حوايج بزاف. اول حاجة نقول لكم ما تنسوش الدعم، ما تنسوش الاشتراك، ما تنسوش ال partage. كما دعمتوا القناة في بداياتها، ان شاء الله تدعموني حتى الاخير، وانا بدوري ما راح نقصر معكم ولا بحتى شيء. راح نبين راح عفوا راح نوضح واحد النقطة نتاع البنات. قال لك ما كيش ديري لنا les modèles اللي طلبناهم منك، ما كيش منا كل مرة راني ندير نلبيك شغل الطلب نتاع مجموعة، كل مرة كل مرة. البنات، انا دائما نقول لكم انا toujours ندير شغل نمشي على حسب الميزانية اللي عندي. دائما كل مرة نحي موديل، كل مرة نحي موديل، يعني مرة قبيليه، مرة قفطان، مرة، يعني كل مرة كما يقول لك ربي قدرني. ما نقدرش ندير كامل طلبات في كما يقول لك في ضربه واحدة، ما نقدرش صراحة. البنات، اليوم راني جاية نحكي لكم خصيصا على البرنامج اللي راح يبدا ولا ينطلق، برنامجي انا قناة المبدعه، تعليم الخياطة على المباشر. راح يبدا في شهر مارس باذن الله. اول مارس راح يكون عندنا اول live باذن الله على برنامج لوبس. اذا واش هذا برنامج لوبس من اذا اللي ما تعرفش كيفاش تشترك في برنامج هذا اللوبس، برنامج لوبس هذا هو برنامج عربي بامتياز، عربي ما فيه حتى مشاكل وما فيه حتى حاجة مش مليحه. يعني صراحة انا كامل بنات فاميلا، انا كامل نساء رجاله، انا كي ما نبغيش المضرة لنفسي ما نبغيهاش حتى ليكم نتوما. بالنسبة للبنات اللي قال لك انا رجالاتنا ما يبغوش، ما كما يقول لك راكم مسامحين. المهم البنات اللي يقدروا ينضموا ليا في برنامج اللوبس، راح نخلي لكم اسفل الرابط نتاع الفيديو اللي حكيت فيه وشرحت كيفاش تشتركوا، وراح نخلي لكم الرابط نتاع اللوبس نتاعي. يعني الرابط كي تكليكوا على تعبزوا نتوما طلعوا l'application تاع اللوبس، من بعد دخلوا للرابط، كليكوا عليه، تلاقاو قناة المبدعه، عملوا لي follow، ومن بعد انا كي ندير live راح يجيكم اشعار. اذا هاد الحاجة مفروغ منها. الحاجة deuxième، واش راح نقول لكم، هاد البرنامج نتاعي راح نبدا كما يقول لك راح نبدا في ال premier mars. مثلا انا غدوه ان شاء الله عندي راح ندير في الاسبوع ندير لا زوج، يعني حلقتين في الاسبوع. مثلا راح ندير بالسبت وبالخميس، هكذا راح ندير مرتين في الاسبوع، يعني بمجمل 8 لايفات في الشهر. هاد اللايفات واش راح يكونوا؟ راح يكون قبل ما كندير ال live راح نحط لكم في اليوتيوب، ندير لكم فيديو قصيرة ولا post ولا l'essentiel، من الاحسن فيديو قصيره، راح نقول لكم نتوما واش تشرو. يعني راح نديرو موديلات نتاع الصيف ولا قطيفة ولا، ولكن كيما نقول لك باش ما نغبنش روحي وما نغبنكمش نتوما معايا، راح نديرو taille صغيره، يعني بنوته 8 سنين، 9 سنين، سنتين، كل مرة وكيفاه، يعني باش ما نكثروش على رواحنا دراهم، يعني السلعة وكامل. وانتم اذا حبيتوا تخيطوا موديلات كبيرة فقط زيدوا في القماش، وهذيك bon هذيك مفروغ منها حتى من بعد نحكوا عليها. المهم ننزل لكم فيديو ونقول لكم الموديل تاع اليوم، يعني الحلقة تاع اليوم راح تكون هذا الموديل، هاش تشرو قماش، هاش تشرو galon. اذا ونقول لكم هالوقت نتاع المباشر نتاعي. نبدا المباشر تاعي باذن الله راح يكون فيه زوج سوايع، يعني ساعتين. الساعة الاولى يعني حنا نخدموا مع بعض، انا كي نولي نخدم انا هنا في دار، يعني في المنزل تاعي، انا كي نولي نفصل، نتوما كل وحده فيكم فاتحة ال live وتفصل، يعني كيما ندير انا دير هي، فاهمين البنات؟ الساعة الاولى راح نفصلوا فيها ونخيطوا، يعني انا فصل معاكم ونخيط معاكم، يعني كيما نديرو انا والبنات اللي مثلا اللي ما فهمتش حاجة ولا تكتب لي في التعليقات وانا نشوف، يعني نحبس. مثلا واحد تقول لي حبسي انا هذه ما فهمتش هذه النقطة، راح نحبس ونعاود لكم ونعاود نشرح. كي تقولوا لي خلاص رانا فهمنا نزيد نكمل ونخيطوا الموديل. اما الساعة الثانية ما نقطعش، راح ندير زوج سوايع واحدة مورا اختها. الساعة الثانية راح نطلع كل وحده فيكم guest. وتوري لي الموديل، يعني توري لي الموديل تاعها كيفاش خرج ولا التطبيق تاعها كيفاش خرج، وانا راح نعطيكم العلامة. البنات واللي راها حابة يعني تشترك، اللي راها حابة تنضم لهذا البرنامج اللي عملاته في اللبس، تكتب لي في خانه التعليقات، يعني خانه التعليقات نتاع هاد la vidéo. ما تسالوني ولا سؤال على الخياطة، فقط اللي حابة تنضم تروح تخلي لي تعليق وتكتب الاسم نتاعها كامل، يعني الاسم واللقب نتاعها، لانه كامل الاسماء راح نحطهم عندي في دفتر. يعني انا راح كيما نقول لك مثلا شغل العلامات كل شهر كل وحده فيكم والعلامة اللي نعطيها لها. المهم البنات نتمنى يكون العدد بزاف. المهم انا من 500 واكثر راح نبدا نعمل اللايفات. اذا نقول ونعاود لكم اسفل التعليقات ما تخلوليش اسئلة على الخياطة، معليش البنات اللي حابة تسالني سؤال ولا تخلي حتى الفيديوهات المقبلة وتسالني. اما هاد التعليقات نتاع هاد la vidéo فقط كما يقول لك فقط للانضمام، فقط اسماء، كل وحده تخلي لي تعليق انا فلانه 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 فلانه، وانا كامل راح نحط الاسماوات تاعكم هنا عندي في الدفتر. قلت لكم في الاسفل رايحين تلقاو راح تلقاو عفوا الرابط تاعي تاع اللبس، كي تكليكوا عليه تلقاو روحكم في اللبس. اذا البنات راح نحكي لكم ايضا على تطبيقات نتاعي في ال Play Store، راح نخلي لكم الرابط نتاعهم. كي تكليكوا على الرابط تدخلوا في Play Store، 10 تطبيقات، نتوما تطبيق اللي تحبوه واللي ترضاوه كشغل طلعوه، راه فيه ال admin راه تخدم عليه، فيه موديلات، فيه تفصيلات، اي حاجة مهمة في عالم الخياطة راها تحطه. مسكينه راح نوجه لها منا تحية مده حساميه، ان شاء الله يا ربي يعطيك صحتك ويجعلها في ميزان حسناتك. اما تطبيقات 10 الاخرين هما نتاع اختي، لكم تلاحظوا فيهم الان على الشاشة، هادو ناديه اب، تطبيقات تاعها هادو خدمتهم نتاع سواء تاع نساء، تاع مكياج، كروشي، يعني هادو كما كنتوا تلاحظوا هنايا. روحوا اكتشفوا نتوما، راح نخليكم ايضا الرابط، نتمنى تروحوا طلعوا الى عجبكم les applications، طلعوهم وان شاء الله تستفادوا. اذا البنات انا حكيت بزاف normalement هذا كل شيء. نتمنى تنضموا للبرنامج، يعني حابة يكون عندي انجح برنامج على لبس، انجح برنامج، لانه اليوتيوب صراحة ماهوش مضمون، قنوات ماهيش مضمونه، دائما يسينياليونا، دائما مانيش عارفه واش راه صاري في اليوتيوب. لهذا انا حابة يكون عندي برنامج خياطة، لانه برنامج اللبس هو برنامج عربي بامتياز، برنامج رائع عفوا، نقدر نتواصل معكم عن قرب وتقدروا تفهموني. انا علاش قلت لكم كشغل الموديل نديروه صغير، يعني موديل كبير، و surtout الجبات تاع الصيف، يعني الجبات تاع المنزل وكامل هما اللي راح نبداو بهم كبداية. رايحة شغل باش ما يغبنوناش في الخياطة، يعني انا كنت لكم موديل راح نطول فيه، ولكن لما كنت لكم موديل يعني صغيور نوريكم كيفاش تاخذوا القياسات وكيفاش نفصلوا ال galon المستعمل، كيفاش نخيطوا، كيفاش نركبوا الخيط، كلش على المباشر. يعني كيما نعمل انا تعملوا انتوما، يعني مش شرط كامل، يعني كامل مثلا انتوما حضرتوا 1000 لل live كما ذكرت لكم، قلت لكم مش شرط كامل نتوما 1000 طبقوا، يعني لازم تطبقوا نتوما اكبر عدد منكم، والعدد الاخر يبقى شغل يشوف. ولكن التطبيقات لازم نشوفهم، اما نشوفهم في ال groupe، اما تبعتهم لي في لما ندير ال live يعني على باللبس. الى هنا البنات نخليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، ما تنسونيش بصالح دعائكم، يعني الدعوات تاعكم please ما تنسونيش البنات. نخليكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وسلام.